و normalement كاين في ال poste 6 واحد يقري معايا، ما جاش. ما جاش. كاين programme بعثوا لنا البارح، هاو جا غاي. بصح un seul participant. هم؟ عندك un seul participant، ما جاوش les étudiants. يا ربي يسلمك، حنا نقريو ويا un gros problème. ماشي تسمعوا فيا.